estaban menos mal asustados porque eran muy fuertes todos los vientos. كنا خائفين لأن الرياح كانت عاتية، وعندما خرجنا اليوم رأينا حجم الدمار نتيجة كل ما هطل علينا من فوق. الأضرار هائلة. لم أرى أمرا مماثلا خلال 49 عاما عشتها هنا. لطالما ارتفع مستوى المياه بعض الشيء، إنما هذه الظاهرة لم تبلغ مستوى كهذا من قبل.